السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي متابعي القناة التعليمية مدرسة الشاذلي. مرحبا بكم من جديد. اليوم غادي نشوفوا الصفحة 23 من كتاب لو نوفيل اسباس دو فرونسي المستوى الثاني ابتدائي. اليوم شنو عندنا اكتيفيتي دو ليكتور، يعني أنشطة القراءة، وعندنا الحرف اللي غندرسو اليوم هو او. شوفوا كيفاش كيتكتب في الليفر وكيفاش كنكتبوه في الدفتر ليكريتير كورسيف. هنا جونطون قال لك غنسمعوا الصوت ديال او كنسمعوها في هاد الكلمات، الاسماء ديال هاد الصور هاد لي زيماج اللي عندنا هنا الاسم ديالهم فيه او. مثلا هادي شنو هي فرنسيه؟ هادي اون موتو، اون موتو، يعني او انت كتسمعها موتو. هنا اون روب، اون روب هي الكسوه، اون روب ها انت كتسمع او. هنا ان بيانو، ان بيانو كتسمع او، ان بيانو. هنا ان فيلو بيسكليت، ان فيلو كتسمع ثاني او في الاخر ديالها. بيانو فيلو عندهم او في الاخير. واضح؟ اذا قلنا اون موتو، اون روب، un piano, un vélo. نعاودو une moto, une robe, un piano, un vélo. واضح؟ نشوفهم كيفاش كيتكتبوا في الكتابة ديال الليفر والكتابة ديال الدفتر تحت منها. ليفر الدفتر، ليفر الدفتر، ليفر الدفتر. هنا اون، شوف كيفاش كنردوها ملاقية. اون موتو، موتو. لا robe, la robe. Un piano, piano. Le vélo, vélo. واضح؟ Une moto, une moto. La robe, la robe. Un piano, un piano. Le vélo, le vélo. Une moto, la robe, un piano, le vélo. دابا نتوما اللي غتقراو. Une moto, la robe, un piano, le vélo. Une moto, la robe, un piano, le vélo. دوزو الجولي. جولي شنو عندنا؟ عندنا حروف غنكونو بها اون سيلاب، وهاد لا سيلاب غنضيفو لها سيلاب اخرى باش نكونو ان مو معروف. ام لزنا عليها او، شنو كتولي؟ ام زائد او خلطهم مو. شتي؟ مو. موتو هو الموتور. ام او مو موتو. بي دزنا عليها او خلطناهم بي او بو. ان بول هو ديك الزلافه اللي كنديرو فيها الحريره. ان بول. ال او لو فيلو. ال او لو فيلو. نعاودو. ام او مو موتو. بي او بو بول. ال او لو فيلو. واضح؟ ثم عندنا مو لازنا عليها تو، شنو كتعطينا؟ موتو.
moto, moto. Vélo, vélo. Vélo, vélo, vélo. O, هي O اللي كنقراها. Omar. Omar, Omar. Une moto, une moto. Une moto. هي الموتور une moto. Une moto. ها الموتو هي موتور كيكون كتمشى بالموتور، ولكن هنا فيلو بيسكليت. نتوما كتعرفوا الفرق ما بين الموتور والبيسكليت، دراجة نارية ودراجة عادية. Une moto. La radio. La radio. La radio. Un piano. Un piano. Un piano. واضح؟ نعاودو. Moto. Moto. Vélo. Vélo. Omar. Omar. Une moto. Une moto. La radio. La radio. Un piano. Un piano. ندوزو نشوفو هاد الصور هادو اللي عندنا لتحت في آخر الصفحة. عندنا هاد الجمل هادو. Mon père écoute la radio. أبي يستمع إلى الراديو. Mon père أبي écoute يعني كيسمع écoute la radio. La radio يستمع إلى الراديو. Mon père écoute la radio. Mon père écoute la radio. هاد الصورة هادي اش كتعبر؟ كتقول Mon frère Omar. Mon frère Omar se déplace à vélo. Mon frère هي خويا عمر se déplace يتنقل، يعني كيمشي من بلاصة لبلاصة. se déplace à vélo. à vélo يعني بالبسكليت. se déplace يعني كيتنقل من مكان إلى مكان آخر. Mon frère Omar se déplace à vélo. هنا ma sœur Nora. أختي نورا joue كتلعب au piano. كتلعب في البيانو يعني تعزف. كنسمعو jouer de la musique يعني راها تعزف. ma sœur Nora joue au piano. دابا الدور ديالكم تقرا. نحطو نتوما قرا. Mon père écoute la radio. Mon frère Omar se déplace à vélo. Ma sœur Nora joue au piano. واضح؟ هكا كملنا صفحة 23. إلى اللقاء.